هي هي، يا إلهي لقيناها وأخيرا. يا سيادة المحقق، نحن جارات ونلاحظ أدق التفاصيل اللي ما بنتبه عليها إلا نحن. وحسنا نحدد هويتهم على ما يبدو إنه لساتهم بالمدينة وبدوروا على فرصة. إيه معناها نستخدم شي تاني غير اللوحة، نفس مقلب الشرطية أم أحمد مرة ثانية. والله لا يشوفوني بمنامهم. هي المرة اللي اسمها أم أحمد ضحكت علينا وقالت إنها شرطية وهي مو شرطية. ما راح أتركها، لازم ننتقم منها. صح، هي سبب فشلنا، لازم نعلمها درس قاسي ما تنساه كل عمرها. راح نراقبها، وأول ما منلاقي فرصة مناسبة بنخطفها ومنجيبها لعنا. يا جماعة أنا خايفة، العصابة ما رح تسكت، لهيك لازم نكون مستعدات وندير بالنا منيح، وكل خطوة نعملها نكون حاسبينها صح. تمام، أنا رح أقوم بالواجهة، أتظاهر إنه عم بدور على المفتاح، وهيك رح يصدقوا يقعوا بالفخ. هي هي اللي هنيك، مفكرة حالها إذا لابسة كمامة ما رح نعرفها. يلا بس صرنا جنبها منبلش بتنفيذ الخطة. لازم نروح على الحارة المسكرة، يمكن المفتاح هنيك. بدهم يروحوا على الحارة المسكرة، خليني أعمل حالي ماني منتبهة والحقهم لهنيك. مسكناكي! اتركوني! فكرتي حالك ذكية، خدعتينا وقلتي انك شرطية، اليوم رح تندمي. حطوها على الكرسي وربطوها. أول شي نظفوا الكرسي قبل ما أقعد عليه، أنا ما بقعد على شي وسخ. عدي وحاجة تكتري حكي. قلت لك ما بقعد على كرسي وسخ. تعال انت ابو الاخضر نظفه احسن مالك واقف. لك نظفه وخلصنا من هالشغلة. ايه وبعدين معكن يعني بتخطفوا العالم وما بتطعموهن. طلبوا يقولوا شاورما من عند ملك الشاورما، قولوا له لأم أحمد مشان يكتر لي توم. صدقة على حالك، هون ما في أبو أحمد ينفذ لك اللي بدك إياه. أبو أحمد؟ إذا عرف يا ويلكم يا ظلام ليلكم، والله رح يسود عيشتكم. اعطيني تليفوني لأدق له ويعرفكم قيمتكم. اسكتي بقى، بيلع راديو، رايحين نجيب لك شاورما، خلصينا. مرحبا، بدنا سندويشة شاورما لأم أحمد، يعني كتر لها توم. تكرم عيونك. شفتي شي ام احمد او حكيتي معه؟ لا والله من الظهر ما مبينة. وين يا ترى؟ حكيتي مع شي؟ الله يستر، رح احاول ادق له. الرقم المطلوب خارج الخدمة حاليا، يرجى المحاولة لاحقا. تليفونها خارج الخدمة وقلبها عم بغلي مثل النار، أكيد صاير معها شي. الله يستر. الحمد لله، والله طيبة هالشاورما، بس بعد هالسفر بدها كاسة شاي. ما بتعرفوا لحالكم الأصول؟ لا ما بنعرف. أنا بعلمكن. اسكتي بقى أحسن ما أسكر لك تمك باللزاق. بقى هيك رح تسكر لي تمي باللزاق؟ رح أسكت، بس بوعدك إنك رح تندم. مشكلتكم مالكن عرفانين مع مين عم تتجرأوا وتخطفوا. خوفتينا. ماشي ماشي، شوي ومنشوف. 5 minutes later. سلموا حالكم، المكان كله محاصر. ها ها ها، قلت لكم رح تندموا. بس بدي أفهم شلون عرفتوا مكاننا؟ شوف شو صار بالصبح وبتعرف. كل وحدة مننا تاخذ معها جهاز التعقب، وهيك إذا أي وحدة اختفت فينا لا سمح الله نعرف وينها. الحمد لله الخطة نجحت وخلصنا من العصابة. يا أصدقائي، الشجاعة مهمة بس الذكاء والتخطيط أهم. لما فكرنا مع بعض قدرنا نحمي جارتنا ونهزم العصابة.